مرحبا بكم في مدينة العرايش. السلام عليكم الاخوان، كيف عاملين؟ مزيانين بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاجواء رائعة ما شاء الله في مدينة العرائش. شوفوا الاجواء الصيفية تبارك الله ما شاء الله كيف باديه الاجواء والراحة النفسية ما شاء الله. البحر قدامكم والاجواء هيدا قدامكم، ما نقولش لكم. شوفوا تبارك الله الدنيا كيفاش مروجه، الدنيا غزاله، الناس كتخرج في العشية كتفوج هنا، كتبدل الاجواء هنا، الاجواء ما شاء الله. انا صراحة بعدا كنرتاح خصوصا في هاد les cafés كيبانوا شعبيين ولكن رائعين جدا جدا جدا. كنتمنى كاع الزوار اللي كيزوروا مدينة العرائش يزوروا هاد المكان هذا اللي كتسمى كورنيش مدينة العرائش، اللي هي كتسمى هاد حنا الناس العرايش اللي كنعرفوها انها كتسمى بعين شقه. مرحبا بكم كاملين وكاع الزوار وكاع السياح، مرحبا بكم في مدينة العرائش. لا. متابعين ديال ايمان اسماء العريشيه، مرحبا بكم. هذه هي العريشيه وهذه هي العرايش. شفتوا الاجواء الليلية ما شاء الله كيفاش عامله، الزوار السياح ما شاء الله، العرايش والكورنيش ديالها والاجواء ديالها والبيوضه ديالها والزروقه ديالها، استعدادات صيفية. مرحبا مرحبا بكاع كاع كاع الزوار مدينة العرائش والنواحي والناس البعادين، مرحبا بكم عندنا باش تشوفوا الاجواء معنا. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.